يمكن توفر من اطيب خلق الله، من اطيب خلق الله. الموت ديالو جانا ما مفاجئة اختي بزاف، حق الله العظيم. السيد من اطيب خلق الله ومعروف هنايا في سيدي معروف، اللي سولتي عليه راه غادي يقول لك. بحكم انك من العائلة، يعني كتعرف هذا الشخص مزيان اللي مات الله يرحمه، واش كان كيعاني من شي مرض؟ لا، ما كان كيعاني من والو، كان عنده السكر، ولكن ما كيدق ما والو، غير الفاني هذاك جبريل ما عرفتش كيقولوا، يقول لي كان كيشري، وهو كان يبيع ويشري. شحال من مرة باع وشرى معايا انا بالدرب غلف، الجوطيني درب غلف، قسما بالله من اطيب خلق الله، هذه الشهادة لله. اختي هو الله يعفو عليه مرة ماشي ديما، وما كيديرش شي حاجة خايبة، غير مخدرات مع الشراب، غير هو كان كيتشد شحال من مرة 48 ساعة، ولكن هاد المرة اختي ما المهم ديالو ما فهمناش، وحق الله ما عنده لا سوابق لا والو اختي، هو خواف والله اختي، لا خواف من ناحية ما باغيش يمشي للحبس، ما كيتضاربش. انت اختي لا قلبتي ما عمرك تلقاي كاع واش هو ماشي على مضاربة ضربوا الجرح لا والو، هو عنده السلوك العلني الله يعفو عليه، كيسكر شوية كيفوت صافي، هادشي اللي كاين اختي. ما حاولتوش انكم تزوروا اختي؟ لا، مشى الاخ ديالو اللي دوا معكم دابا شفنا في رضوان، مشى مسكين، ملي كيمشي حتى كيمشي باش يشوفو، حتى كيتفاجئ صوب الورقة بقى عطلوه عليه شوية، ملي صوب هذيك la carte ها هي ديالو، مشى صوبها اختي، هي اللي بقات شاده النهار اللي مشى اختي باش يزورو، كيمشي عند القاضي كيما كيلقاوش الحضور ديالو شي deux fois. واليوم راه كانت عنده جلسه، اليوم كانت عنده جلسه مسكين، هو دابا راه ميت ودفناه. ما لقيتو الخبر ديال الوفاة ديالو؟ عيطوا من عكاشة، عيطوا للاخت ديالو، عيطوا عليها قالوا السلام عليكم، قلت لهم السلام، هي قالت لك طلعت لها مع دايرة ديك سميتها، عيطت لها تروكولي، كان دايرة تروكولي، طلعت لها عكاشة. مني جات جاوبات قالوا لها واش انت كبيرة شنو، قلت لهم ايه، قال لها انا لله وانا اليه راجعون. مني هي تعبت شي واحد كيتفلا كتعاود تصوني بهذيك النمرة، ما عاودوش جاوبوها. ما عرفتوش نتوما كاين ناس. هذا هو المشكل اختي، حنا دابا هادشي كامل درنا تشريح، سمعتيني اختي، درنا التشريح ديالو على اساس، درنا اختي التشريح ديالو باش نعرفوا هاد السيد هذا اصلا راه الله درناه اليوم التشريح ديالو ومشينا دفناه، هما قالوا لك 2 mois ولا 3 mois غتجينا بزاف، وحق الله العظيم اختي خاصنا نعرفوا سبب الموت ديالو، حيت هاد السيد هذا انا كنقولها وكنعاود نقولها وكنتحمل المسؤولية، هاد السيد هذا ما ماتش موت عادي، حيت السيد دخل برجليه وجابوه لنا في كفن، هادشي اللي كاين اختي. تعيطوا لينا ما قالوش لنا الو، راه حنا حد الان اختي كنقول باقي لحد الان ما عرفناش واش مات في الحبس ولا مات في السبيطار، لحد الان ما عندنا عليه والو، هادشي مخمور وموت. كنشك فيها اختي والله الا كنشك فيها، حيت السيد راه داو اختي صحيح بصحيح، راه داو 3، قال لك 3 داو، وكيفاش هاد السيد غادي برجليه وهكا اختي شوية كيقولوا لك الو الشناف كبيرة، البركة في راسك، والله الا كنصحابو شي واحد كيتفلى، ولكن ملي شفنا هذاك بات لنا عكاشة. كيفاش كانت العلاقة ديالو مع العائلة ومع الجيران؟ شوفي اختي العلاقة ديالو بخير وعلى خير، وعندنا فيديوهات وعنده فيديوهات مع المهم واحد الانسان مسكين وحق الله العظيم اختي، الشي عزيز الله يرحمه والله يواتيه رحمه الله، ما نكذبش عليك. هذاك الشيء اللي غنقولوا اختي راه شوفي بشهادة ديال الجيران يجيو يسولوا عليه هنا، سمعوا واحد l'ambiance، هو بعدا في الدار والله اختي لا l'ambiance ملي كيكون في الدار هنا قسما بالله راه ضاحكين اللاعبين، mais ما عرفتش كيفاش اختي غندوزو هاد الشيء اللي بقى بلا بيه والله العظيم، زعما كنتاسف بزاف على الموت ديالو اختي قسما بالله، او خوتو ما نقولش لك اختي بواحد الحالة وحق الله العظيم، انا كنت اختي كل واحد جبتو جلس قدامك هنا والله يا اختي ما تقدري تكملي مع هاد l'interview والله، حيت غيبقاو فيك بزاف، حيت عرفتي ختو راك شتيها، خو الاخر مسكين راه لا اله الا الله وصافي اختي. العائلة كاملة مصدومة والله اختي، انا راه نسيبي، انا راه الزوجة ديالي راه خالها والله العلي العظيم اختي، وكان كيبيع ويشري معايا بالحوايج بدرب غلي، والله ما كيبغي الصداع، والله ما كيبعد. شوفي هو في سيدكم سيدي معروف كيهبط لدرب غلف، علاش؟ وكاين هنا السوق سيدي معروف وكلشي هو على قبل هاد المشاكل ولا الدرب والصداع كاين. انتو دابا ان شاء الله الا دويتي مع السيدة جارتهم راه هي غتقول لك اختي وغادا تكتب هاد الشهادة ديالها. شكرا. انت مشكل اختي. السلام عليكم. وعليكم السلام لاله. انت يعني من الجيران. من الجيران ديالو من قبل، ملي كنا في المدينة كنا في دار وحده حتى لدابا، واخا كل meuble ديالو بوحدو، ولكن حنا كنا جيران من قبل ديال 54 عام حنا جيران. يعني الخبر ديال الوفاة ديال المرحوم صدمنا والله القسم الا صدمنا زعما لواحد الدرجة ما كتصورش انه انسان درويش صراحة لله، ما عمره ما تقبح علينا، ما عمره ما تعدى علينا، ما حتى شي حاجة. غير الحاجة الوحيدة هي انه مسكين تي ملي كيشرب كيولي شوية سميتو، ولكن كلشي عارفه، الساكنة كلها عارفه، يعني ما كينوضوش يديروا به شي شكاية ولا ينوضوا يديروا، حيت على وجه والدي وعلى هو تا هوايا داكشي اللي ايوا الوفاة ديالو جات قدر وقدر، هادشي اللي كاين سيدي. لا العفو.